مرحبا يا شباب، اليوم الفيديو كثير رواق. اليوم عطلتي، اجازتي من الشغل، اجازة. نروح على الجامع الأموي على الحميدية، ونفوت على الساحة تبع الأمويين. يا محمد صار لي تقريبا 6 سنين ماني يعني صار لي، ما بعرف، صار لي زمان كثير ماني فايت على الساحة، كان ممنوع نفوت على الساحة. اليوم الجو ماطر، في مطر بالجو. هلا بدنا نطلع شي 5 دقايق، بس عم استنى رفيقي 5 دقايق بدنا نطلع نروح على جامع الأموي. بصوركم هنيك، استنوا تابعوا الفيديو كله، يعني حطوا like، اشتركوا يا جماعة، اشتركوا، يعني عم تشوفوا الفيديو ما عم تشتركوا، اشتركوا، يلا شوفوا الفيديو. نحن هون يا جماعة أول هلا فتنا على الحمدية يا جماعة، هلا فتنا عجقة كتير كتير كتير، مو عجقة؟ يا جماعة عجقة كثير، رايحين على الجامع الأموي. هلا أذان العصر. تلفزيون سوريا. يا جماعة عجقة مو طبيعي. يا جماعة ما فيني صور. يا جماعة صرنا جامع الأموي، مستحيل فيني صور هيك العجقة. أي واحد معك كاميرا. لا شو ما أحذفها يا جماعة، تخانقنا تخانقنا أنا وغالي. يا جماعة هاي الساحة. آسف ما فيني صور زيادة، عجب مو طبيعية. هاي السوق الثاني. هم هون في طلع لك غالي. ليك ما نشوف هدول. هاي يا جماعة قهوة النوفرة. شو شباب؟ حبيب قلبي. خلاص. قهوة النوفرة. شو الحل؟ معلم مراوغات. يا جماعة. اوه ليك. هذا مو ملك. تن تن. هلا اذا قالوا له اطلع ادعي لا. حارات القديمة، هيك الحارات القديمة. يا جماعة مستحيل فيني اصور والله، مو التصوير صعب. ما فيني اصور، اقعد هيك امسك الكاميرا اصور. بس ليش تضلك؟ شلون؟ انت كل مرة الشغلة بدك اياها صور. لك لا، هيك هون عم نحكي نحن مع بعض. وين لك شباب؟ لك صعب التصوير، اقعد يا جماعة امسك الكاميرا هيك وامشي وصور صعب. هلا الساعة 4، المفروض نصلي العصر بجامع الأموي. يا جماعة خلوا هذا الفيديو، يا جماعة خلوا هذا الفيديو انه شوارع الشام. انه صعب كثير تصوير، صور حالك صعب. هيك شوارع الشام، حارات الشام. نفوت على الجامع الأموي. يا جماعة شوفوا القلعة معنا. يا جماعة خربطنا بالطريق، وصلنا نص الحمدية. كنا فايتين على الجامع، صرنا نص الحمدية. ضعنا يا جماعة، فتنا بألف حارة. الله الرحمن الرحيم. هلا جماعة فتنا على الجامع. لا ما فتنا بالضبط. شلون صور صور صور. جماعة بس ما عم خلونا نفوت لهون. معلم مو طبيعي. والله صار زمان. الله صار لي زمان ما فتت. ليش ممنوع هون؟ ليك يا جماعة محل جامع الأموي. يمكن هني الطرف الثاني. آخر مرة بال 2022. هاي جامع الأموي هلا فتت. هي آخر مرة بالشهر الثالث ل 2022. من وقت؟ هلا هون الرجال هونيك النساء، ما؟ هيك لازم. ايه هيك هونيك النساء. لطفي المقام. ايه طافين. معتمين شوي بالجامع. ماسكات.